This dua has 100 segments, and each segment contains 10 names of the Almighty Allah, with the exception of segment 55, which has 11 names. Altogether, this sacred dua has 1001 names of Allah Tabaraka wa Ta'ala. After each segment, recite Subhanaka ya la ilaha illa ant, Al-Ghawth, Al-Ghawth, Khallisna minan nari ya Rab. Glory be to you, there is no God but you. Help, help, protect us from the fire, O Lord. Bismillahirrahmanirrahim. Ya muddeti inde şiddeti, Ya racai inde musibeti, Ya munesi inde vahşeti, Ya sahibi inde gurbeti, Ya veli inde nimeti, Ya gıyafi inde kurbeti, Ya delili inde hayreti, Ya ganayi inde iftigari, Ya melce'i inde اضطراری، یا معینی عند مفزعی. یا الله مع الغیوب، یا غفار الذنوب، یا ستار العیوب، یا کاشف الکروب، یا مقلب القلوب، یا طبیب القلوب، یا منور القلوب، یا انیس القلوب، یا مفرج الهموم، یا منفس الغموم. اللهم إني أسألك باسمك يا جليل يا جميل يا وكيل يا كفيل يا دليل يا قوي يا مديل يا منير يا مقيل يا محيي. يا دليل المتهيرين يا غياث المستغيثين يا صريخ المستصرخين يا جار المستجيرين يا أمان الخائفين يا أون المؤمنين يا راحم المساكين يا ملجأ العاصين يا غافر المذنبين يا مجيب
يا ذا الجود والإحسان يا ذا الفضل والامتنان يا ذا الأمن والأمان يا ذا القدس والسبحان يا ذا الحكمة والبيان يا ذا الرحمة والرضوان يا ذا الحجة والبرهان يا ذا العظمة والسلطان يا ذا الرأفة والمستهان يا ذا العفو والغفران يا من هو رب كل شيء يا من هو إله كل شيء يا من هو صانع كل شيء يا من هو خالق كل شيء يا من هو قبل كل شيء يا من هو بعد كل شيء يا من هو فوق كل شيء يا من هو عالم بكل شيء يا من هو قادر على كل شيء يا من هو يبقى ويفنى كل شيء اللهم إني أسألك باسمك يا مؤمن يا مهيمن يا مكون يا ملقن يا مبين يا مهون يا ممكن يا مزين يا مولن يا مغسل يا من هو في ملكه مقيم يا من هو في سلطانه قديم يا من هو في جلاله عظيم يا من هو على عباده رحيم يا من هو بكل شيء عليم يا من هو بمن أساه حليم يا من هو بمن رجاه كريم يا من هو في صنعه حكيم يا من هو في حكمته لطيف يا من هو في لطفه قدير سبحانك يا يا من لا يرجى إلا فضله يا من لا يسأل إلا عفوه يا من لا ينذر إلا بره يا من لا يخاف إلا عدله يا من لا يدوم إلا ملكه يا من لا سلطان إلا سلطانه يا
أحاطت كل شيء رحمته يا من سبقت رحمته غضبا يا من أحاط بكل شيء علمه يا من ليس أحد مثله يا فارج الهم يا كاشف الغم يا غافر الذنب يا قابل التوب يا خالق الخلق يا صادق الوعد يا موفي العهد يا عالم السر يا فالق الحب يا رازق الأنام